يستما دايتما إيمانا يندم زران نتهادو تيمغليوتو إذا غدور إيكي تفوقلا أي إيجاي الشرف يصفرحي الدغدي ونميكير غماس وخا ريك غير يميك أما سو الفيديوهات الفيديوهات اللي غراد داك كي سولك داك يسوخ إدوانيان نتا نايين إدوانيان يمدوكال د يتمتنخ لي تقنين فعلا ساد سيسيسيون دا سولدا نزيد هكا سلو قدام أماس المسيلاد ويني لانتيميكا نتبايطارين أماس نتغاو سويناد راسن في الخاطر هكا قدانت شو اللي سنيغ تغاو سان الخيرات من التكنولوجيا كوني قبورناد نغدي قديمناد وتا وبقيت نخلط بهرا ولا سبهرا اللي نفكي انلي كي سبهرا فكي غنلي باش افاد الجيش غنزغ والخيرات ديش نكايش اللي كتابعها يريغ جيس اللي سنيغ شو ودال اللي تلقانا والتاسنس اختغاو سايق تيسكر إلا مو يجاو التاسنس أيسالا تسبب نوع داك سيسالا الجيس التمزيقارن إلا ما ويجاو التاسنس أي تسين بهرا دار مدنت بهريرين إلا ما ويجاو التاسنس درسن وليو الدريلا ونزقوم نغد الهم فادي السلكن تنايت نغد تابرات يولي تسوا يولي دي مشوشكا تنايين دغيك اللي شاي زرا دغيك اللي شاي تناي دغيك اللي شاي التلميذ تيغاوسيوين اللي مورا داك اللي قال وكان كني رانفك الخاطر ونزري وراد خوال ورين غزي حطيان وراه غطاي حطيان رانفك الخاطر أردوكان أستوانت تغوسي وين يخدم تسخر بابي قنوان يقول تسخرمت أنا رز وبابي قنوان الرجال وبابي قنوان الستر الستراس هاد انتي ساستوا وكان كليسات بدات تنيغ هاتو وراد تاشكت دبنادم غماس وراد تاشكت دوفكان غير تغرست غصنا قبلو غدان مدن أراد تقرب للدونيت أراد تقلب فين يري غاد ساول خاص صدف زواني نيتمتنغ اللي شو كليساتي أثرت بدات تنيغ هاتي أرد أتنيت أمارقيلا هاتي لو مارق هاتي ماشي كليسات تنيغ لا نوار روايش لا نوايم دياز نغدن ضامن ولا عيني أرضغي كان أنسمقل أرضغي كان أنتنال أنا رجعت اللاقيس يليقيس تلا الفاكيت تلا تمنت تلا الزيت إلا كريات أنا إلا غمس ليدام وليني إلا ليدام اللي غلي سفرن إيق ودي دوسن مغدوا دي صحان مغدوا دي قال ليدام
اللي ذيك كان ماشي مطونط نض الطبيعة يلي ولي توسكار تسكرت إيكا كات تسلكت لوق تزريتست يلي ولي دار داغ تلا يات يتختلي يونلي ظاهرة يفاول يحرشن غمونت كانت غوسوين كانتي كيونلي نغدي كي العقل نغدي الخوارق لساسن التنين واللي ندار وكل اللي ندارو فيها التلينت دار إداويانيان تنتفات لا دار سكرين تغوصو تطف حتى كرانيان ورينا هاتي مكليش ندير هين ضمنت قالتني كلو تطا تقاتني كلو الإقليم نطاطا كلو بما فيه الإقليم نترودانت كلو بما فيه الإقليم الحوز كلو بما فيه إلا كلو ينضم إلا كلو يمحوشن إلا كلو أمارق إلا كلو يجبو الهوا يحاحان لنقيس حتى نتني لا نغيط با عمران كانت تنقيس غير الوينات تقرب لا نغي مجاض لا نغي ترحال لا نغي فران لا نغي الشرق ولا يني باش نديس النية علاه الحاج بلايد دنباركو بولي حسن جبو الدرع إلا وانا ونت هاتي لا بوجمعة ديتسني لا ديتسن بوجمعة مغوريسي لا ولكن إما السم كيف أما قرد تشابه عاودو كلو مالك زود غوان كلو تعاودات ولكن يسيفكا تطفي يكف يسيفكا تطفي يكف يفكي واليون درانين درنين اللي غلوا ماكن ديم دياتنا درانين إلا غير الناحية نغوين اللي بدرا دغوا بوجمعة حماد وبكريم شكون يعاود حماد وبكريم ومرق الحاج بلايد شكون الواقعيين حماد وبكريم أريتيني أمرق الحاج بلايد واخا تيسجل ولا الحاج بلايد أنا يسجل إلا يسوى اللي يسجل الحاج بلايد يعاود نتا إلا يسوى اللي يقولو يسجل الحاج بلايد يسجل حماد وبكريم شكون إلا راه نسكر أمرق يمرك راه نسكر يعني يتسديت القيس نسمركس الروايس ايوا يسراني الرئيس حسن بومارك غنت لي غومارك الرئيس حسن بومارك مرنناف رنناف يوانا غيتدور نديك اللي كان وين التصوف غير يا الله يعاود اسفسي لا رياح نغدكرد فاش يعاود يا الله لا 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 داي لا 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 لي يتفقرد شغل تاع يسوق ديما يتفقرد ينقي بون انتفا يا الله إن الخطايا إذا أردت تدور أمر غولي يمس تمرن ربي فلاس يمس وراشي إسرانس جدي لحسن بوماري المهدي بن مبارك وهو إذا أرد نتاشكا سيقلين بوباكران شاد يغنسكرا شنوبش يدرانا شكون غيدينا يسكرني شنوبوش غيدينا يسكرن الفيديوهات غيدينا ديتا وين الروايس وربي ستازر نساول وين يعاون ربي كون نهضر تبدا التينيا ونروح صالح حتى
توا الروايس ولي السين ماني غير كوستشي ولا ماني غير تيبدو ولا ماني غير سير يكشم ولا ماني غير يسنتي ولا ماني غير يكمل. رد ناسي أشتوكن نوسي بوبكر الشاد راننا فمار قال لنا بوبكر الشاد يواليون يلساسن كله يقلين سعيد أشتوك جلو مر رانناف وين جانطي كيف رانناف غد ماشي اسمه ني صعيب جون رانناف بغات كيس ومار كاع الناس حتى بنحيا وزناغد راد فغيا ومدياغي يومديا غماريا وماركي وانتي سوانا تايا الطبلة العامل التي النت بنحيا النت بوبكر الشاد النت بنحيا نت سايلا شو خطات غا أمديا شخاري غاد باش ولي تران أنلي سومارك أي سنة ما تيغان تكور نطور راد دوخ تثنون أكليس نقول قد داين اللي تنور قد العقول ويمكن هاي تقدت دغا أتيلاو أتينيغ ورنيغ وليلو مارك ورنيغ ولي الروايش ورنيغ ولي ولايني كان تيسكفال هاتو ورانسكر خصها ربي سيدي ورانسكر سيدي مبارك سيدي ربي الناس هي ناس نحيا سيدي ربي سيدي مبارك هاد ناسي هو اللي قولان أجنت نرجع الشكن لي سجلني نغاري لا وغرضي لي الهوا ولكن ما رجعنا عليه لي حبيد الله أعلم ربما ولينا نضمن فلسنا نضمن شكون أنا الرئيس ولو لينا نضمن الطريف نضمن ريت بداد ماشي سيفن التمارين ولا يستيوغي يستيفن ولا يزال يسكرنا ماركا شكون جليس نيقتل الظاهرة راهي مزيغن تخشن مستيغان أرتنا كارن ولا يسنيف كان أوال مش كديفون هو الشكون الرئيس الستينات ولكني ما خليقش نور كمل هاتي لان ولا نواسو تزايدن ولا تسول تلقى من مرق تكيران الثمانينات تكيران السبعينات ولا تسول تكيران سامراو تزطي ماد سامراو تكيرانس تكيرا نقومراو الثمانينات أرغيكا ولا تزاد نغوينا ماتو موت نقولو تقريبا هذاك هو اللي كيزن سجلني نجدا هو اللي كان ضربنا شكون كيزن غادي يضرب تروا يغن الراس تروا يقلم الرايس الطيب الباخا يقلم محمد الطيب يسجل ولكن ينكر نوض كوز تاع الغاتين يبد هو يسنتي المسيرة 75 76 يبيد وراسو اللي تسجل لأن كليس ندير حسنا زروان فلاس يعفو ربي هاتي مسكين يرمي ترس يسن خالتيس الجرايس إبراهيم أو بالفا إبراهيم مسلم تملان ربي فلاس الجمعي يتروان أشكو الرئيس إبراهيم مسلم غدا بالفا تروا ولت مسيقا وزروان ولا إبراهيم د الحسين اللي كان يتمثلوا اللي مسلم إبراهيم بن محمد أشتوك الحسين بن محمد أشتوك تملان ربي فلاس نقول رحم ربي إبراهيم اللي أنا تيدارسنا ويقصدنا نضرب الخير يولي تولي تحسبني يعني ما بنادم يعني كفانو يلهو ليك العار إن إلا درس غليظني بسم الله الداح غرحي الشيخار نظام نلوح كاس الهوى نغياني لا نحتاس نوي حتى اللي الحب اللي قرا قرا درت الحب يحرمت
خطاني بدرك إلا كان قراص درت الزين يحرمت تين الزين سراسني تين الزين لهنا إما كرات إيه إما كرا ودن زون دابها روقر تنورنا إما كرانت ميمي تغير القرشيرات نتيقن الزرزون دكوبي الحرين وضنحتو كايتي خطا يسجلت لافوار حين زقال ليه تسجل تلقى صهرات غيويز إلا قيس العياض ليه تسجل رقيات البنسير تايا مارقي قلين الرئيس سعيد الشو كيسلو كيسيو بالمردي باب نيغ إبراهيم الحسين حسين التنطاتي تسجل منه وطال الآت فيريقان عشاق الرياضة ظلاني وتفيريان عشاق الرياضة ظلاني حسين أيا تفيري قراد لحال منى الحامة ضودن راشمي في حسني أيا تفيري قرد ويني غوي جلسني أرستمرن أزرواليات طومري السبعينات يحبس يدير السبعينات لأن غيكليسني ربما مدنا ينضم فيلم كي نضم داغلاني نضم نجماك هو شتوك نكان الخطر وثني سنة حتى استغيثني دوانيا رتنبدر غاودت الحمر بي حماد ودريس إلا سول الحاج حماد الريحي إلا سول ربي البركة الله أمور ناس بيهتي بيهتي الرئيس ولا الريحي اللي أحمد الشرا قوت نورا واخا كاتيني غورت نكمل توك تنغي غير كل اللي سكرنا مال غير الرئيس هاد اللي سنيا ولكن السلطان اللي سني غير الرئيس نكوني ولكن زند هو عرب ندوي روميين ريتيني يولون فلان الزوان وين فلان غد الألحان وين فلان تلغات نغد الدنان نغد اللحن نغد الريح وين فلان أسسني الترير فلان كلمات فلان ألحان فلان وأداء فلان خطا ورينقص والو حدا غواد ولا غور كله استفاد من كله ولكن كوني يمازيغ نكليسني غير سورتو وين كوني سوقني ويا نسني ناقصني غورني بابي وليونوه نيغ غويغيلا فرت الناس وين بقى تا الرايسين هاتو رتلي تا الرايس تيسكرنا مالك نيغ تداغني غير تبدا تينيغ وفلا ارتحداك رانيا تيسكرنا مالك تا الرايسين تفوات الناس كارغانا وفلا تا البنسير تا طرف قيس البنسير تا طرف تحيحيت مقرن قبل تعتزل تا طرف تحيحيت مزين تا طرف تيتريت تا طرف تاشي كل الرايسين اللي لا يغلا الجول نسنت يعترف الا ما بغا يعترف يخصها يعترف يسوي كلام غير كان الروايس لو جول نسنو راس كارنا مرق ورين تبين حسادن ايتما غانا بقى نغرد الا هو اللي كيف كان كلمات التنور تمام التصويرات تبغوا طول انت تبغوا مسين طب نقول له يزرف عنه نقول لكم ما نقدر نبقى غير يعني طورت وردي خصك البانجو د الكيتار د البيانو د الورق د لا باتري طورت اوهو طورت ديال تسكرت المسايله طورت انا تسلكمت تسلكمتي العالميه راه تسلكمت لان زرا لي جاميريك امريكانيين تيبغيو يوريو لازم لقيتنا ديبال بون لو كان يزدرت نوري عزي لو كان يساقيسو التمنيد نخراي كاع يميم اكيد توشي تيد طافني دبابت غير طايبه يداوين دي عساوين دعدعد القوتي كنزات تيري تاي تسخرت الكيما تسخرت عندي كاو الجيلادي كاو نولو السنين شكون ما نتيني غيلا ولو لي السنطة بعد الدرسي اللي حتى يلا باكاج
تي لا شكون ما منك غير تماجرت غير لا تيجي توك تنتغوسوين نخلا في جسمت غير المصطلحات ديسما السغن والبعض يمودار نغد اللوحاش هاكلا غير تفراوت اي تفراوت هو من الزمر ستيني فيش هاتي قالوا يقفو يقا غلط يفيش يقا الضبع السبع يقا قرزان وريقي فيش هنكني الحزن العدد المصطلحات إن تنقلينو البنسير ورتنسين خصوص تبرجت ميلا تبرجت ورتنسن أفوسنا رانا كيدي تاكرا داسي في ربي تبرجت خصوص راس كني تيمسي تقايل المرض يوطن يلم نغد مرض جلدي هتقا لا فاغيول نغد الحصبة سنتي كني تيمسي ولكن الحوز راستيني تبرجت نموتيني كنا بالروج ولي رواس نتا مرغي ما يستيني غير الحوز أبخش أبوخش إذا راستيني غي حالي تسميتي أظني وين باش هاد المسلة ينتو البنسيرور تنسين كوني وراس تنتينا تنتيني عيط الحوز المسلة راستيني كوني غي دي سجني إذا تولي سجناني حلياز دي شوارين يسجني هذا سنتيني نكوني ولكن الحوز رستيني المسلة أماوس نكلي غير سوس ورتنسم الحوز رستينين إشكال لنتقال بهايم أصغم ورتنتيني نكوني إيقاتي ذكر الشعر نغد أسكرف إلا ذكر أسكرف البهيم تيقا صغم نغد ذكر لساد مدين تغارينيك شو نغتا كانت غير الحوز أصغنت يمكن ذكرت الشعر نكوني ودار نختلي ورتنسم يا توك تنتغاوسي وين لان دار نخوك نتنسم ونخالا في جسنت إلي انت يا توكت كليزنيغ بنادم اللي رانا يسكرامار ديال المسيلان يقصد نكازود كليسينا كلي دار كينا خطاق الأدب العربي للشعر واللي ران يسخر الشعر واللي راهي شاعر يقصد 1000 بيت شعري تحسو نكوني غدا كوري اللي ما فات بنات ما فات تاسيت لساس دار كيلو قبور ورا تسكرت امال ولا راه تسنت راه تسكرت هاتي ما يديك غاد ليلا نغيل ديسكرنا يمديازني ترارا يكاد الاداب اللي غرا في المدارس الادب الغربي الانجليزي الفرنسي العربي معاصر هاديكا وخرس اسمو التاسين غين أرسكار مش غي كان ستمازيغت ولاعب وليخشن ولكن أدورنتو وين أتنهمش أنه غانا يقدم ولا سطويقة ويقديما تكشف لي استعربت إلا العدد المسائل أسات طيابا أرترزاني ويان زوجي ويان زوجي غيك لي كسم لي زانستريمون غيك لي وقع يغنوز الموضوعات يغنوز الغي ورا كيس بيد غمكي وراي شي قديميك رايودا غاريميكا ارتيكليزيرني داركي تقدا كليسني غير كي تقدا القناة راه شوية سميتو شكون القناة كليسني القناة ورتتفعيل يوقع يجيش موكريس غير موتين جوجل ادسونس و دار الغدا تفعل وريت قبل نورس علاش شكون دقيقتين جلاي لو مود باس بهاد اللخت من دوت لي دوما المهم خير نكون يهمي لو قلنا غير يزيك وري راه باش نتوري يزيك خصها المختبرات بأي طريقة تقاد استغرس نيلان أركن سني ميرغ هن تقمت نقاد هن الحسد دورت لي الحق دوري لي البغضوري اللي كي بدا التنيغ هنا يتمت منقا هن خران أولي صفانا إلان نيت صفانا إلان يو غرس إلان
أردو رياض يتما تنميرت بهري رغان.